صباح الخير عليكم يا جماعة. صباح المنظر الجميل اللي احنا شايفينه ده، الخضرة الخلابة، منظر التحفة الحقيقة. This is our friend from China. احنا هنمشي كل المسافة دي لآخر ما نوصل هناك، عابرين في الأراضي الخضراء والمناظر الطبيعية دي الحلوة. سريلانكا، اسمها سريلانكا. نوارا إليا هورتون بلانس ناشونال بارك. Yeah, say hi. Hi. 我的埃及朋友， Yeah. 他说 say something. Hi. From all my friends from China. Yeah. Okay, thank Hope you. one day I can visit China. Yeah. Okay, thank you. السحاب، احنا جنب السحاب يعني حظنا الحلو ان في شمس. درجة الحرارة حاليا